السلام عليكم. ان شاء الله في هذا الفيديو نحاول نشوفوا l'étude de la DUM نسمى ب la déclaration unique de la marchandise. دونك نحاول نشوفوا لي كاز اللي كاينين فيها ونحاولوا يعني كما كتعرفوا لا DUM هي واحد لامبريمي كتامبريما سو فورما A4 عكس اللي كان قبل كانوا 6 اكزومبلير وكل اكزومبلير دونك كيكون خاص لواحد لو سيرفيس. دونك حاليا كاينه دونك كيتامبريما كما قلت لكم سو فورما A4 وكيتكون هاد لا دوم هاد الفورميل لا فورميل دوم من 41 كاز. كل كاز كيكون فيه واحد لانفورماسيون اللي كنسيزيوها في سور سيستيم بادر. دونك يقدر نقسموا لا دوم ل 4 بارتي. واحد لا بارتي من 1 لا كاز 1 لا كاز 27 اللي يعني كتكون لنا لونتيت دو لا ديكلاراسيون اون ديتاي. يعني كيكونوا دي زانفورماسيون اللي كيكونسيرن لونسومبل ديال لي زارتيكل، يعني جميع لي زارتيكل لي زانفورماسيون عليهم. سواء عندنا 16 ارتيكل سي سواء عندنا 2 ارتيكل. دونك من لا كاز 1 لا كاز 27 يعني لونسومبل ديال لي زارتيكل كنبقاو عليهم لي زانفورماسيون. ثم كاينه دي كاز عاوتاني من لو 28 حتى لو 37 هادو بور دي زانفورماسيون كونسيرنون ان ارتيكل ا ديكلاري، يعني كيكون واحد الارتيكل سبيسيفيك في لا دوم. وهاد لي كاز هادو ريبيتي دو فوا، هاد لي كاز كيتعاودوا جوج مرات. نقدر نوريكم ان اكزومبل هنايا، اكزومبل ديال لا ديكلاراسيون unique de la marchandise. Donc هانتوما كتشوفوا هنايا مثلا هذا لا كاز 30 لا كاز 30 يعني كيتعاودوا دو فوا. كاز 31 31 33 34 33 34 دونك كيتعاودوا دو فوا. وكاين لا كاز 38 لا كاز 38 كيكون فيها يعني دي زانفورماسيون ديفيرس. نقدر ندير فيها نيميرو الدوسيي، نقدر نديرو فيها لونسومبل ديال لي زارتيكل ديكلاري، كتكون فيها نيميرو ديال لونغاجمون يعني الدوميسيلياسيون ديالها واش من بنك، ونقدر نلقاو لا فالور امبيتو بيان سور. دونك يقدر يتزادوا دي زانفورماسيون اخرين لونسومبل. يعني مثلا الا عندنا بليزيور بوردو مثلا ولا بليزيور كونتنير وما قدرناش يعني نديرهم في لاكاز ديالهم سبيسيفيك، نقدر نكملوهم في هاد لاكاز 38. يعني اي انفورماسيون ما مديكلارياش ما كاينش لاكاز ديالها نقدر نزيدوها في لاكاز 38. وكاين كذلك كاتريام بارتي سي لي كاز من 39 ل 41. يعني هاد الكاس 39 40 41 كيكونوا خاصين لي زونغاجمون ديال الديكلارون ولا دوطخ بيرسون. يعني الا كان باغ اكزومبل فوا تيكونوا لي ريجيم ايكونوميك اون دوان بيان سور تيكونوا دي زونغاجمون. دونك لي زونغاجمون هذا كيكونوا في هاد لي كاز لي 3 كاز. دونك نبداو بلا كاز 1 اللي هو تيكون فيه لو ريجيم. لا كاز 1 لو ريجيم هانتوما كما كتشوفوا هنايا. دونك لا كاز 1 هي هادي تكون سميتها ديكلاراسيون. دونك هذا هو الريجيم ديالها 010 او ما يعرف mise à la consommation, c'est-à-dire l'entrée définitive de la marchandise au territoire assujetti. Donc هذا هو التعريف ديالو. سي لو ريجيم لو بلوز utilisé au Maroc، يعني اكثر لي ريجيم اللي كنستعملو سورتو كما كتعرفوا ان المغرب يعني بلد كيستورد لامبورت بلوس كو ليكسبورت، يعني كيستعملوا يعني كنستوردوا بزاف من ليترونجي. يعني هادشي اللي كاين. دونك il permet aux marchands des importés de demeurer à titre définitif dans le territoire assujetti, c'est-à-dire que le produit importé doit être consommé ou utilisé au pays assujetti en payant les droits et taxes avant et après l'enlèvement de la marchandise. Avant et après هنايا شنو كنقصدوا بها؟ يعني avant يعني il faut كيكون عندنا une déclaration ولا يكون عندنا واحد لو دوسي كونطون، يعني خصنا نخلصو il faut كيدار لو دوسي. دونك
خصنا نخلصو كيما قلت يعني كونطون يعني خصك تخلص لي دغوا زي تاكس افون لونليفمون ديال لا مارشانديز وكاين كونطون افون ابخي لونليفمون يعني كنقصدو بها كونطون كريدي باردون كريدي يعني كتونلوفي لا مارشانديز ديالك كدير لها لا سورتي يعني après 15 jours ولا 30 jours ولا ça dépend ديال type ديال الكريدي اللي عندك مع لا douane. دونك هذه هي لاكاز اون يعني ديال لو ريجيم واللي بغى يعرف لي ريجيم كاملين يعني يقدر يدخل للسيركولير هاد النيميرو سيركولير 54 32 312 يعني يلقى كاع لي ريجيم اللي كاينين اللي يقدر يكونوا يعني يشوفهم الواحد في سور سيستيم بادر. دونك لاكاز دو ما فيهاش شي حاجه يعني فيها ليكسبورتاتور ولا ليكسبيديتور دونك يكون لو نون ريزون سوسيال لادريس تكون الار سي ولا سونتر ار سي. هذه هي لاكاز دو دونك تشوفوها لاكاز دو هي هذيك اكسبورتاتور ليكسبيديتور هنا تكون نيمود ار سي كان بيان سور سونتر ار سي سيرتو فاش يكون عندنا واحد ليكسبور هنا تكون اكسبور تكونوا لي دوني هنا عامرين تيعمروا. دونك لا كاس 3 كيما كتشوف هنا نومبر توتال دي زارتيكل نومبر توتال دي زارتيكل يعني شحال من ارتيكل عندنا مثلا باغ اكزومبل فهاد لا ديكلاراسيون هادي عندنا دو زارتيكل و دو زارتيكل وكل فورمول تكون فيها دو زارتيكل ماكسيموم. دونك هادي فورمول اللي هي كما كتشوفوا هادي دونك الارتيكل هذا هو الارتيكل الاول هذا الارتيكل الثاني. لا كاز 4 تيكون كود دو بيرو كود ديال البيرو دونك اش من بيرو عندنا دونك شنو قلنا هنايا دونك كود بيرو اكزومبل 309 كازا بورت 301 كازا نواسا 411 طنجيميد 401 طنجيويل. دونك فوالا ليست عندنا اون ليست هنا دونك لا ليست اللي تقدر تلقاوها في سور جوجل دونك هي هادي كاع لي بيرو ديال اللي كيكونوا اللي كاينين في سور سيستيم بادر نقدر نستعملو شاك بيرو دونك هو البيرو هنايا 100 دونك ديال اكادير هي لا ليست كامله ديال لي بيرو اللي كاينين في المغرب. دونك لا كاز 5 نومبر دو فورمول يعني شحال من فورمول عندنا شحال من باج شحال من باج دونك هنا عندنا دو زارتيكل عندنا سولمون اون سول باج دونك كون عندنا 4 ارتيكل باغ اكزومبل غنلقاو دو فورمول غنلقاو هنا الشيفر 2 كون عندنا 16 ارتيكل مثلا نلقاو هنا الفورمول 8 دونك خصك تكون عندك 8 باج. دونك لا كاز 6 لو بوا بروت ديال لا مارشانديز بيان سور. la case 7 تكون فيها بوانيت ديال لا مارشانديز يعني سون امبالاج بلا لومبالاج هنا تتكون بلومبالاج ديالها تا هو لا ديفيرونس تقريبا اللي كاين. كاينه لا كاز 8 هي لامبورتاتور و بيان لو ديستيناتير لامبورتاتور و ديستيناتير كتشوفوا هنا يعني لي دوني اللي كاينين النيميرو ديال الار سي سونتر ار سي يعني اش من شاك فيل تقريبا تكون عندها واحد السونتر ديال الار سي باغ اكزومبل هاد 81 سي كازا. لا كاز 9 اوتر بيرسون كونسيرني اوتر بيرسون كونسيرني يعني كيكون هنا اش من لي كوسيون تيب ديال الكوسيون اللي كاينه سيرتو كيكون في لي ريجيم ايكونوميك اون دوان. لا كاز 10 ديال لو ديكلارون دونك لو ديكلارون هي هادي لا كاز 10 يعني شكون اللي ديكلارا هاد لو دوسي هاد لا ديكلاراسيون شكون اللي سيزا سور سيستيم بادر يعني كيكون لي دون اللي كيكونوا نيميرو داغريمون نيميرو دو ريبرتوار نورمالمون هادي انيولات على دوان دونك ما بقاتش اوبليجي
دونك كتكون هما باقي كيديروا كيكون ترانزيتير غير بوغ لو سويفي ديال لي دوسي ديالهم باش يعرفوا شحال من دوسي وشحال اكسيتيرا دي زانفورماسيون انترن ديالهم. دونك كيكون لادريس ريزون سوسيال ديال هاد ريزون سوسيال ديال لو ترانزيتير ولا ديال لا سوسيتي. بارفوا حيت كاين دي سوسيتي اللي عطيهم ليطا يعني لوتوريزاسيون انهم يديكلاريو لا مارشانديز ديالهم سو السيستيم هذا. دونك كيديروا دوموند لا دوان وكيعطيهم اون كلي وتيكون عندهم ان ديكلارون اللي كيديكلاري لهم لا مارشانديز ديالهم. دونك لا لين لا كاز 11 كاز 11 هي هادي. دونك كيكون فيها النو اي كود بي دو بروفونونس لا مارشانديز يعني منين جايه هاد لا مارشانديز هادي. دونك هادشي اللي كيكون في لا كاز 11. لا كاز 12 كود دو لامبورتاتور ولا دو ليكسبورتاتور هادي راه سي انولي دونك en 2020. دونك كتبقى خاويه كاز 12 هي هادي. دونك كتبقى فيد. La case 13, pays d'origine. L'origine de la marchandise. يعني فين صنعت هاد la marchandise ولا ça dépend ديال الكوميل اللي هادشي تيكون عاوتاني في لي زاكور. الكوميل ديال هاد la marchandise فين. دونك هادي l'origine ديالها سي لا فرانس. دونك كتكون هنا وكيكون ان كود ديال البي d'origine. La case 14, pays de destination. Donc Maroc مثلا destination. Pays de destination, cette case est servie uniquement en cas d'exportation. Il doit comporter le code du nom du pays connu par l'exportateur comme étant le dernier pays où la marchandise doit être livrée à destination. Donc la case 14, pays de destination. Normalement, de la case 10, c'est erroné. Normalement, dire ça تكون pas vite. نورمالمون مخصهاش تكون عامرة حيت هادي كتكون وكاء عندنا واحد ليكسبور. دونك تكون اكسبور مثلا سادريس على تركي دونك كتلقى هنا تركي ولا اكسبور هادي بي دو ديستيناسيون. دونك هنا دايرين المغرب حيت جاية للمغرب دونك عامرة نورمالمون en tant qu'on a l'importateur هنايا دونك عندنا لادريس كونكو راه غادي عليه دونك يسيفي مي هنا عمروها دونك سي با غاف. Donc la case 15, c'est comme moyen de transport au départ ou à l'arrivée. La case 15 est dit. Donc je nous divisons en trois parties. Il faut indiquer le code du mode de transport. 01 pour le maritime, 02 pour le transport aérien. Donc on a un cas de l'aérien, donc on a 02. On a navire, navire. Donc on a l'aéroport de lieu de chargement, c'est Paris-Charles de Gaulle. Donc tu confs la case 15. La case 16, l'Incoterm. Donc l'Incoterm, tu connais le code de l'Incoterm. Les كاينين وهنا شنو كاينين دونك تلقى en français normalement تلقى en français شنو شنو كاين دونك دي بي داخل فيه ترونسبور داخل فيه بزاف ديال الحوايج. دونك لا كاز 17 تتكون نيميرو دو كونيسمون ولا نيميرو ديال هاوس ولا لا ال تي ا ça dépend donc واش روتي ولا ماريتيم ولا aérien. دونك هنا عندنا ان كا aérien دونك كنلقاو هنا البوردور هذا تيتسمى بوردورو ديالهم ولا الهاوس. La case 18 donc فيه موني مونطون توتال فاكتور دونك يكون هنا اش من دوفيز عندنا مثلا هنا عندنا اون اورو لا فاكتور نلقاوها دونك اون اورو وتكون مونطون فاكتوري. لا كاز 19 تكون تو تشانج. هاد لو تو تشانج تكون يعني سور سيستيم بادر كناخدوه وكنديرو يعني لو طو ديال لا دات دونجسترومون دو لا ديكلاراسيون اون دوان. دونك الفخيت en tant qu'هنا عندنا دي بي دونك ديجا داخل فيه الفخيت دونك سي با لا بين نعاودو نديرو هنا. دونك الفخيت هانتوما كيما كتشوفو هنايا الفخيت. Il reste vide lorsqu'il s'agit des incoterms de la famille C, I, D. Donc
حيت normalement في la famille C et D donc le fret déjà inclus le montant facturé par exemple là c'est le même cas donc dans DAP donc le montant fret l'a assigné donc déjà inclus de la case 20, 21 donc nouveau moyen de transport après transport dormant يعني واحد le régime douanier qui dit le transfert de la marchandise يعني une fois كتوصل واحد الساعة كتشارجا باغ نافير باغ اكزومبل كتشارجي تعاود تشارجا دونك فاش تكون شي بروبليم يعني في entre le client et son fournisseur ولا تكون مشكل في السلعة دونك كتعاود ترجع دونك en suspension ديال droit de douane bien sûr donc la case 22 donc l'assurance كيفاش كنحسبوا l'assurance donc كناخدو la valeur côté fret fois 0,3% donc هذا هو المونطون ديالها خدينا المونطون côté fret donc فهذا donc fois 0,3% غتعطينا هاد 42 درهم donc la case 23 donc la valeur totale déclarée c'est la valeur totale des articles par exemple عندنا la valeur valeur déclarée هنايا ديال l'article 30 la case 31 donc كيكون la valeur ديال l'article ديال هذا article en plastique par exemple هذا هو la valeur ديالو و l'article 2 هي la valeur ديالو في la case 31 donc la différence بين 31 la case 23 donc كيكون هذا valeur totale ودار يكون valeur ديال l'article donc هذا 31 plus هذا ديال 31 غيعطينا automatiquement la case 20 هذا ديال la case 23 donc la case 24 c'est la date d'arrivée يعني la date d'arrivée de la marchandise انت وصلت le pays ديال destination la case 25 localisation des marchandises يعني اش من مكازا ولا اش من يعني البوزيسيون ديال هاد السلعه هادي واش كيفين كاينه واش في تي سي 3 واش في مارسا واش سون مابور كما كنقولوا ولا في بحال هذا لو كود هذا سي لو كود ديال 200 سي ديال دي اش ال دونك في l'aéroport لا كاز 26 كود بيرو ديستيناسيون كود بيرو ديستيناسيون يعني ديستيناسيون ديال المارشانديز غالبا تيكون خاوي case 26 alors comme tu vois la case 26 il s'agit des bureaux douaniers de destination prend fin l'opération de transit donc certes je qu'on un transit j'ai par exemple acquis chez Haja acquis donc يكون la case فين غادا ديك السلعة من bureau de l'opération de transit et la case 27 renseignements financiers et bancaires. Donc, cette case est destinée à recevoir les renseignements sur les modalités de paiement des droits et taxes. La case 27, donc la dernière case, la partie 1 de la déclaration de la marchandise. Donc, la case 27. Par exemple, le cas de la marchandise, c'est crédit d'enlèvement. Donc parfois كتلقى كونطون دونك كاين كونطون كريدي كنا ديجا دوينا عليهم في البداية ديال في لو ديبي ديال لا فيديو دونك كريدي دونليفمون دونك مجموعة الامتيازات تيكونوا بالنسبة للناس اللي عندهم كريدي يعني يقدر يونليفيو لا مارشانديز ديالهم افون بيمون يعني كتكون واحد لا ديغي ديال الكريدي يعني واش 15 جور واش 30 جور اكسيتيرا donc ça dépend de l'engagement اللي كاينه بين le client ولا le transitaire حيت يقدر le client هو كذلك يكون عنده un crédit à la douane pour facilitation ديال l'opération donc نتمنى انكم استفدتوا في هذا الفيديو الى بروشين فيديو ان شاء الله نكملوا